اهلا وسهلا حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنشارك معكم المحل اللي كيبيع المخاور الاماراتية في مدينة الدار البيضاء. يعني هنايا في كازا اللي بغى شي حاجة ديال المخاور كاين هذا المحل في درب السلطان، قصريه عزيزه، المدخل الثاني. راه غادي نحط لكم في الفيديو la carte visite اللي بغى يتواصل معاه. صراحة عنده اثمنه مناسبة على حسب نتوما والجهد ديالكم، ابتداء من 199 درهم. راكم عارفين فاش كيوصلوا هاد المخاور المغرب، يعني كي الديوانه وداكشي راه كيكون الثمن شوية طالع ماشي هابط. Alors كاينين مخاور ديال الدار اللي كيتقدروا يتلبسوا غير في الدار، هادوك ديال 199 درهم، وكاينين نتوما طالعين 300 درهم، 400 درهم حتى 700. نتوما والجهد ديالكم. شوفوا معايا المخاور، واخا هما راه كيكونوا غير توب وكتفصلوهم على حساب العبار ديالكم، راه ما كيكونوش دابا راه مع البلاستيكه راه ما بايناش، يعني ما باينينش مزيان. غير حاولوا انكم تدخلوا عنده الانستغرام، راه غيبان لكم حاط موديلات مخيطين، يعني كيبانوا رائعين تبارك الله. شوفوا هذا راه ديال 200 درهم، ديال 200 درهم، و يعني حتى هو كيبان زوين، يعني تقدروا تلبسوه في الدار. اما بالنسبة لهذوك اللي كيكونوا حضاريين راه كيكونوا chargés من الصدر بحال هادو مثلا. اللوينات عنده رائعة، يعني نتوما والذوق ديالكم. كاين عنده بزاف ديال الاشكال، حاولت انا نصور لكم بعض الموديلات فقط، ومنين غتجيو راه غادي تبرعوا. كاينين عنده بالشيله، كاين عنده المخرم اللي كيعجبو هذاك اللي كيكون مخرم. شوفوا لي الموديلات كي دايرين، هادو راه بالطرز والعقيق الحجيرات، يعني كيجيو زوينين. بالنسبة للعريسات دابا راه ولاو كيتلبسوا حتى في العراسات، يعني ما بقاش الناس ولاو كيقلبوا على شي حاجة خفيفة. شوفوا لي المنمر اللي داير ضجه، عنده هاد الرشمه فيها واعرة واعرة بزاف تبارك الله، هذا كيحمق. وفيه هاد المنمر فيه بزاف ديال اللوينات، يعني ها نتوما شوفوا فيه ال rose، فيه الصفيفه، ال pistache، فيه ال turquoise، l'orange، فيه بزاف ديال الالوان. غير البلاستيكه كيف ما قلت لكم راه ما كتبينش، راه ملي كتحلوه راه هذاك الحجر كيعطي واحد اللمعة رائعة وما كيتحيدش. déjà انا واخده منهم هادو ديال جوهره، حتى هما كيتلبسوا في المناسبات. يعني بالنسبة للعيالات اللي بغات تخيط الوان غامقه، الناس العريسات كاينين اللوينات فاتحين في جوهره، اولا العيالات اللي كيجيو من العمرة من الحج، صراحة واعرين هادو حتى هما ديال جوهره، حضاريين، يعني ديال الحضور، ديال شي عرس، شي سبوع. المهم شوفوا اللوينات نتوما والذوق ديالكم. هاد المخور هو راه حاطو موديل مخيط كيجي بحال هكا، هذا بالشيله ديالو كيجي تا هو رائع تبارك الله. بالنسبة للخياطه غنحط لكم في اخر الفيديو واحد الخياطة كتسرع هاد المخاور، كتسرعهم ديال بصح، يعني كتفنن فيهم، حيت كاين اللي كيخيطهم غير عادي ولكن هذيك كتسرعهم. بالنسبة لهادو ديال 3D، انا هنا راه كنوريكم la carte visite، من بعد غنوريكم هذاك المخوار ديال 3D. الصراحة واعر هو اللي خديت منه، هذاك ديال المناسبات. المهم صوروا la carte visite الا بغيتو تواصلوا معاه. بالنسبة لهذا راه 3D ديال الحضور ديال المناسبات، والثوب راه حرير ايطالي digital. هادو دايرين 600 درهم، وكاينين المنبت داير 700 درهم. مهم انا حمقني هذا، هاد 3D كيجي خطير ملي كيتخيط، كيجي خطير في اللبسه، والثوب ديالو واعر. بالنسبة لهاد 3D انا كنشوف اللايفات في تيك توك، يعني كيبيعوهم بواحد الثمن اللي vraiment طالع بزاف. هو صراحة داير ليهم هاد 600 درهم ثمن مناسب، وراهم راه كاينين بزاف ديال الاشكال وبزاف ديال الالوان. déjà راه ما باينينش في البلاستيكه، يعني الا بغيتو شي حاجة تواصلوا معاه في الانستغرام اولا في النمرة ديال التليفون، هو غيصور لكم les modèles، اولا سيروا للمحل من الاحسن باش تشوفوا داكشي على عينيكم. وكاين هذا حتى هو المنبت، هذا داير 700 درهم، غير هو ما بقاش عنده كمية كثيرة فيه، يعني يمكن عنده غير شي 3 pièces بحال هكاك ولا 4 pièces، يعني ما بقاش عنده بزاف ديال الكمية في هذا المنبت. حتى هو ديال الحضور، يعني من الاحسن اللي بغى شي حاجة ديال الحضور ياخذ هاد المخاور اللي كتكون chargée و 3D باش كتجي رائعة في اللبسه. وبالنسبة للمحل راه باين قصريه عزيزه معروفة في درب السلطان، هذا المدخل الثاني، وغيبان لكم هو الوحيد اللي داير المخاور في قصريه عزيزه في هذا المدخل الثاني، يعني واضح وباين. وبالنسبة اللي بغات تخيط المخاور ديالها غنوريكم هاد الاخت امينه، خياطة واعرة تبارك الله، يعني كتقن المخاور، ماشي غير كتجي كتني وكتبدا تخيط، كتبقى غاده مع الرشمه، كتجي الرشمه باينة. شوفوا كيفاش كتبقى غاده مع الرشمه، يعني ما كاينش اللي غيدير لكم بحال هكا. هذه كتسرع الخياطة ديال المخاور، معروفة في قصريه الحياني، المهم هي كاينه بالضبط في قصريه عمور، ملاصقه مع قصريه الحياني، يعني ملاصقه. شارع ادريس الحارتي اللي كيعرف حي الفلاح، المهم شارع ادريس الحارتي راه كيمشي حتى للسباته شارع الشجر، وراه قصريه الحياني راه كنظن انها معروفة بزاف، غير توصلوا تمايا غادي يبان لكم المدخل ديال قصريه عمور الاول اللي ملاصق مع الحياني، غتدخلوا معاه غتبان لكم هاد الاخت امينه الخياطة، يعني كتقن هاد المخاوير. بغيتوهم بالسيوره، بغيتوهم بالسيوره في الجناب، في الظهر، اللي بغيتو. وحتى الخياطة والفصاله عندها رائعة، يعني نتوما كتخسروا فلوس في هاد المخاوير، يعني ماشي يعني هما ماشي رخاص باش نجيكم من الاخر، وخاصة الخياطة تكون متقونه، يعني باش ما ديروش قصريه الحياني. جيت عند اختي امينه تبارك الله تباني ها هي المهم هذه اللي صايبت عندها المخوار، صراحة عندها الفصاله واعرة تبارك الله. انا درت فيه السيوره بحال هكا في الجناب كيجي خطير. ودابا درت واحد ال collection ديال العبايات منين بالليل تبارك الله، والثوب واعر طايح شي حاجة واعرة، يعني هذه حتى هي من ضمن ال collection ديالها، منبته في اليدين وفي الصدر. غنحط لكم les informations ديال امينه، انستغرام والنمره التليفون اللي بغيتو تعرفوا الاثمنه. المهم هي كدير اثمنه مناسبة، والخياطه عندها واعرة، الفصاله كلشي تبارك الله، حيت انا مجربه الخياطة ديالها. عندها جليلبات، قفيطنات، هما المخاوير. وكديروا الفصاله اللي بغيتو. انا عجبتني هذه ديال السيوره بزاف واعرة. هذه كتجي زوينة، انت زوينة تبارك الله، داكشي علاش. المهم هي اكثرية انا عرفتها بالمخاوير، هذا دابا نبداو نحطوا عندها الجلالب والقفيطنات. صراحة العباية واعرة هذه، حمقاتني، ياك ثمن مناسب ديري مع الدريات. وكاين هذا ال design هذا بحال هكا، هذا فيه طريطيقات بحال هكا اللي بغا مسدودة. المهم دابا حيت جاي رمضان راه ما بقى والو، راه شهر 2 واقيلا رمضان، ولا الاخر ديال شهر 2 ولا الاول ديال شهر 3. اللي بغى شي حاجة ياخذها من دابا. بالنسبة لهاد ال collection ديال رمضان اللي كتوجدها الاخت امينه، راه كل مرة كتنزل لكم موديل في الانستغرام، يعني حاولوا انكم تدخلوا عندها باش تشوفوا كاع الموديلات، واللي عجبته شي حاجة ي commander من عندها. صراحة راه عندها اثمنه جد مناسبة، ومرحبا بكم. قصريه الحياني هي اللي معروفة بالمخاوير، تسولوا غير على امينه راه معروفة هاد الزنقة. ها هو الطرام كاين هنايا، غتدخلوا مع قصريه عمور راه ملاصقه مع الحياني، وغتجيو للمحل ومرحبا بكم. قالوا لي في الشوارع. والناس ملهية فيا.